السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ميتسمي ايكونومي جيستيون. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله نحاولوا نقدموا لكم الدرس ديال لي بروفيزيون سور لي تي بي. بعد ما كنتو طلبتوني على لكم حصه على لي تي بي و تي في بي، اليوم ان شاء الله نحاولوا نقدموا لي تي بي، حيت الاكثريه ما كيفرقش ما بين لي تي بي لي تي في بي. اليوم ان شاء الله نحاولوا نقدموا الدرس ديال لي تي بي وحصه اخرى ان شاء الله على التي في بي. Les provisions pour dépréciation des titres sont la constatation comptable d'un amoindrissement de leur valeur résultant de causes dont les effets ne sont pas jugés irréversibles. يعني دائما la provision راه هي définition وحده، راه هي la perte de la valeur ديال واحد l'élément. يعني واحد la diminution n'est pas certaine، ولكن انا تندير مجرد توقع. هذا التوقع تبع البرانسيب دو بريدونس. شنو هو البرانسيب دو بريدونس؟ البرانسيب دو بريدونس كيقول لي اي شارج توقعتها خصني نقيدها عندي في لا كونطابيلتي ديالي، العكس ديال البرودوي. الا كنت يلاه توقعت البرودوي ما خصكيش نقيدو حتى يتحقق. مزيان، رجعوا لابارتي الاولى اللي مازال ما فهم برانسيب دو بريدونس، غادي يلقاني دويت عليه مزيان. يعني هاد لا ديمينيسيون هادي ديال لي تيتر ني با سيغتان، يعني انا فقط تندير واحد ليفالياسيون، واحد التقييم. هذا التقييم تيكون في الكور بورسي. الكور بورسي بحال الا قلتي واحد السوق ديال الاسهم، كنشوف شحال ساويه الاسهم ديالي. نتمنى تكونوا فاهمين. يعني دائما لا بروفيزيون راه هي لا بيرت دو لا فالور. ندوزو لا كونستيتيسيون او لا كرياسيون دو لا بروفيزيون. يعني اول مره كتكون عندي لا بروفيزيون كنديبيتي كونت 639 dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières، وكنحط المونطون ديال البروفيزيون ونكريديتي جوج 951. لحقاش هاد لي تي بي راه كاين راه سون دي تيتر دورابل، يعني كاينين في لا كلاس 2 اكتيف ايموبيليزي. يعني غادي نلقاهم في لا كلاس 2. داكشي علاش درنا جوج 951 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي. في الليبيلي ندير كونستاتاسيون او لا كرياسيون دو لا بروفيزيون سور لي تي بي اللي درت عليهم la provision. Exemple, l'entreprise MED a acheté le 1-1 2014 1000 actions de la société RMA d'une valeur totale de 600 000 dirhams. Au 31/12/2014 la valeur de l'action cotée en bourse est de 500 dirhams. يعني في 2014 في 1/1/2014 شريت 1000 اكسيون بواحد الثمن ديال 600,000. الا بغيت نعرف لو بري يونيتير، يعني شحال باش تقام عليا السهم الواحد نهار شريت، يعني غادي ناخذ لا فالور توتال اللي هي 600,000 درهم نقسمها على 1000 اكسيون اللي انا شريت في 1/1/2014، غادي تعطيني 600 درهم. دونك كل سهم شريته ب 600 درهم. فاش جيت ل 31/12/2014 قالوا لي لا فالور دو لاكسيون كوتي اون بورس. فاش جيت لذاك السوق ديال لا بورس في المارشي دي بورس قالوا لي باللي السهم الواحد ولا داير غير 500 درهم. دونك راه نقص، كنت شريته ب 600 ولا داير غير 500. هذه راه بحد ذاتها اون بروفيزيون. دونك انا كنت شريت ب 600 الوحده ولات 500، راني خسرت 100 في كل وحده. مزيان، نشوفوا لا كوريكسيون من بعد ما تطلب لنا لونجيسترومون كونطابل في الجورنال ديال لونتربريز ميد. نومبر داكسيون كنت شريت 1000، فالور توتال 600,000 درهم. بري يونيتير يعني ثمن الحبه الواحده اولا ثمن السهم الواحد في 1/1/2014 هو 600,000 درهم اللي هي لا فالور توتال سور لو نومبر داكسيون اللي غتعطيني 600 درهم. ليفالياسيون او 31/12/2014 يعني فاش جيت لانفونتير ودرت بغيت نشوف شحال ولاو كيسواو هاد لي تيتر هادو، جيت لقيتهم دايرين غير 500 لواحد. يعني من بعد ما كانوا دايرين 600 التيتر الواحد في 1/1/2014 في 31/12/2014 لقيت داير غير 500 درهم. دونك راه نقصات 100. هادي راه بروفيزيون كما قلت لكم. يعني انا لا فالور توتال كنت شاري ب 600,000 وفي 31/12/2014 لقيتها ساويه غير 500,000. دونك راه نقصات في القيمه ديالها. اون كونستيتيو لا بروفيزيون لوغسك لا فالور اكطويل اي انفيريور ا لا فالور دونطري. يعني فاش كندير انا فاش كنمشي تندير تقييم لدوك الاسهم ديالي وكنلقاهم ناقصين على داك الشيء باش شريتهم، هذيك راه اون بروفيزيون. لا بروفيزيون يعني لا بروفيزيون او 31/12 2014 هي 600,000 درهم. دونك هي لا فالور دونطري باش شريت موان لا فالور اكطويل اللي هي 500,000 درهم، غادي تعطيني 100,000 درهم ديال الفرق. هذيك 100,000 درهم هي لا بروفيزيون اللي خصني نقيد في لا كونطابيلتي ديالي في 31/12/2014. غادي نديبيتي كونت 6392 دوطاسيون ديكسبلواتاسيون aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières بالمونطون ديال 100,000، وغادي نكريديتي جوج 951 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي حتى هي ب 100,000. وفي الليبيلي غادي ندير كرياسيون او لا كونستيتيسيون دو لا بروفيزيون سور دوك لي تي بي. علاش درت انا لا بروفيزيون على ديك 1000
1000 سهم. علاش درت انا لا بروفيزيون؟ تنتمنى هادشي يكون واضح، يعني تنحاولوا نبسطوا هادشي. من بعد غادي ندوزو لوغمونطاسيون اي لا ديمينيسيون دو لا بروفيزيون. يعني من بعد ما درت لا كرياسيون دو لا بروفيزيون مثلا في العام ديال 31 12 2014، غادي نجي ل 31 12 2015 غادي نشوف واش زادت اولا نقصات. مزيان. الا لقيتها زادت تتكون عندي نفس ليكريتور ديال لا كونستيتيسيون اللي هي لوغمونطاسيون. دونك دائما لوغمونطاسيون راه بحال لا كونستيتيسيون، ودائما لا ديمينيسيون راه بحال لانيلاسيون دو لا بروفيزيون. مزيان. يعني الا تاوغمونطات غادي نديبيتي 6392 ونكريديتي 2951 وغادي نكتب اوغمونطاسيون بروفيزيون سور تيتر دو بارتيسيباسيون. بالنسبه للمونطون ما كنديرش المونطون دو لا بروفيزيون، كندير لا ديفيرونس اونتر لا نوفيل بروفيزيون اي لونسيين بروفيزيون. نفس الشيء لا ديمينيسيون دو لا بروفيزيون، غادي نديبيتي 2951 وغادي نكريديتي ريبريز اللي هو الكونت ديال برودوي. ريبريز حتى هي كتكون بلا ديفيرونس، وغادي ندير في ليبيلي ديمينيسيون de la provision sur l'ITP. عندنا l'augmentation، عندنا واحد اكزامبل. سيبوزون كو 31 12 2015، يعني من بعد ما كنت درت واحد لا بروفيزيون في 31 12 2014، واحد لا بروفيزيون ديال 100000 الا عقلتو، غادي نجي دابا ل 31 12 2015 غادي نلقى لو كور دو لا بورس دو لاكسيون ار ام ا سوا دو 450 درهم. دونك ليفالياسيون هي ولات هي 1000 اكسيون فوا 450، دونك ولاو تيسواو عندي في 2015 غير 450000. مزيان. دونك الا كنتو عقلتو لا بروفيزيون اللي كنت درت في 2014 هي 100000، دونك هذيك هي اللي كتسمى لونسيان بروفيزيون. دابا غادي نجي نشوف لا نوفيل بروفيزيون. لا نوفيل بروفيزيون كيفاش غادي تحسب؟ غادي نديرو ديك 600000 درهم اللي كانت عندي في الاول في لا فالور دونطري، ونقص منها هاد لو كور ديال 2015 اللي هو 450000، غادي تعطيني 150000. دونك لا نوفيل بروفيزيون هي 150000 و لونسيان بروفيزيون هي 100000. دونك لا بروفيزيون هي الديفيرونس بيناتهم، دونك هي نوفيل بروفيزيون موا لونسيان بروفيزيون اللي هي 150000 درهم ناقص 100000 درهم تعطيني 50000 درهم. دونك il s'agit d'une augmentation de la provision de 50000 درهم en 2015 par rapport à 2014. يعني زادت لا بروفيزيون في 2015 ب 50000 نظرا للسنه ديال 2014. لونغيسترومون كونطابل غادي يكون على هذا الشكل هذا. يعني غادي دائما كنقول لكم بلي لوغمونطاسيون كتكون بحال لا كرياسيون. غادي نديبيتي كونت 6392 وغادي نكريديتي 2951. مزيان. يعني غادي تكون بالمونطون ديال 50000 ماشي 150000، لحقاش راني درت لا ديفيرونس. لحقاش الا عقلتو في 2014 كنت درت لا بروفيزيون غير على 100000، دابا ولات لا بروفيزيون 150000. غادي ندير 150000 ناقص 100000 تعطيني 50000. مزيان. وغادي نكتب اوغمونطاسيون دو لا بروفيزيون. دابا ندوزو للكا ديال لا ديمينيسيون. Reprenons l'exemple précédent et supposons qu'au 31/12/2016 يعني عاوتاني في 2016 le cours d'une action RMA est de 580 درهم. la nouvelle provision 1000 fois 600 ناقص 580 اللي هي 20000. دونك ولات la nouvelle provision عندي هي 20000. كيفاش حسبت هاد 20000؟ هي 1000 اكسيون فوا 500 فوا 600 عفوا هي باش شريت اول مره ناقص 580 هي 20000. لونسيان بروفيزيون الا عقلتو هي 150 ماشي هي 50 هي 150. غادي ناخذ 20000 ناقص 150 تعطيني غادي تعطيني لا نوفيل بروفيزيون دوا دومينيي دو 150 دو 150000 ناقص 20000 اللي هي 130000. دونك لا نوفيل بروفيزيون غادي تنقص. دونك سي اون بيس دو لا بروفيزيون. مزيان. غادي يكون لونغيسترومون كونطابل على هذا الشكل هذا. il s'agit d'une diminution، يعني بلاتي لا بروفيزيون هي 20000 ناقص 150000 تعطيني ناقص 130000. وفاش تعطيكم دائما ناقص ديروا ريبريز، راه هذيك تتسمى diminution de la provision. مزيان. يعني il s'agit d'une diminution de la provision de 130000 درهم en 2016 par rapport ل 2015. مزيان. لونغيسترومون كونطابل غيكون على هذا الشكل هذا. غادي نديبيتي 2951 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي بالمونطون ديال 130000 وغادي نكريديتي 7392 ريبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير بالمونطون ديال 130000. في الليبيلي غادي ندير ديمينيسيون دو لا بروفيزيون دي تيتر. تنتمنى هادشي يكون مزيان. دونك دائما فاش يعطيكم السولد بناقص راه هذيك يعني هذيك راه غوبريز.
يعني فاش غادي تقارنوا وغادي تلقاو السولد بناقص هذيك راه غوبريز. دابا ندوزو l'annulation de la provision. Lors de la cession de l'immobilisation, la provision antérieurement constituée doit être annulée. يعني فاش كندير لا سيسيون، فاش غادي ندير لا فونت ديال دوك لي تيتر اللي عندي وكنت درت عليهم واحد لا بروفيزيون، من الواجب عليا ندير لهم لانولاسيون. لانولاسيون هي نفس ليكريتور ديال لا ديمينيسيون، عاد قلتها لكم. غادي نشوف واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. ليكزامبل غادي يكون على هذا الشكل هذا. supposons que ديك 1000 actions RMA qui sont acquises pour 600 dirhams, الوحدة l'une ayant fait l'objet d'une provision de 100 000 dirhams. يعني من بعد ما درت لهم لا بروفيزيون ب 100,000 درهم في 31/12/2014 راه تباعوا في 5/10/2015 بواحد الثمن ديال 590,000 درهم. لافي دو كريدي كومبورت une commission prélevée par la banque de 250,000 درهم اور تاكس تيفيا 10%. مزيان، يعني انا في هذا ليكزامبل هذا راه حيدت عليا ديك لا ديمينيسيون و لوغمونطاسيون. دونك انا في 2014 في 2015 راني بعتهم، وشحال باش بعتهم ب 590 درهم الوحده. دونك انا الا لاحظتوا راه كنت يعني غادي نشوف واش ربحت فيهم ولا خسرت. انا راه شريتهم ب 600 درهم الوحده، صافي شريتهم ب 600 درهم الوحده. فاش جيت بعتهم غير ب 590. دونك ناقصه 10 درهم في كل حبه، يعني في كل وحده راني خسرت 10 درهم. دونك وصلني واحد لافي دو كريدي كومبورت اون كوميسيون بريلفي بار لا بانك ب 250,000 درهم اور تاكس تيفيا. دونك هاد لي كوميسيون هادو اور تاكس وغادي نحسب عليهم لا تيفيا ديال 10% اللي هي على لي سيرفيس بانكير. La question, passer toutes les écritures comptables nécessaires au journal de Med. L'écriture de la session. غادي نسبق أول حاجة l'écriture de la session. عافاكم عندكم تغلطوا دائما في l'écriture de la session في لا دات كنديروا لا دات دو لا سيسيون. شنو هي لا دات دو لا سيسيون؟ هي 5/10/2015. غادي نديبيتي لا بنك لحقاش أنا بعت يعني بعت يعني دخلوا لي الفلوس من لا بنك. Donc, en débité banque, service bancaire et ta TVA récupérable sur charge. Les charges, c'est-à-dire ماشي la banque. Donc, la TVA sur les services bancaires. عندكم تحسبوا la TVA sur la banque. Non, ما كنحسبوهاش. كنحسبوا la TVA sur les services bancaires اللي هما des charges في la classe 6. من بعد غادي نكريديتي produit de cession des immobilisations financières. بالنسبه لي مونطون غادي ناخذ ديك 590 اللي بعت غادي نضربها في 1000 باش تعطيني لا فالور توتال. غادي نحطها في برودوي دو سيسيون ديزيموبيليزاسيون اللي هي 590,000 درهم. من بعد غادي نحط لي سيرفيس بانكير 250 درهم، غادي نحسب عليهم لا تي في 10% غادي تعطيني 25. غادي ندير 590,000 ناقص 25 ناقص 250 غتعطيني 589,725. دونك هذا المونطون هذا هو اللي غادي ندخل انا لا بنك ديالي الحساب الكونط بانكير ديالي. من بعد حاجه مهمه عافاكم اللي تردوا ليها البال، لي زيموبيليزاسيون. اي ايموبيليزاسيون درت لها لا سيسيون بعتها ضروري ولا بد ندير لها لا سورتي. شنو هي لا سورتي؟ يعني كتكون عندي في لا كونطابيليتي ديالي واني في لانفونتير خصني نحيدها من عندي. ماشي صافي بعتها راني خرجتها، لا خصني نخرجها. انا راه بعت ولكن مازال ما خرجتها. يعني دونك يعني فاش تسمعوا لا كلاس 2 كامله خصها تخرج، راه ديزيموبيليزاسيون يعني اي ايموبيليزاسيون خصها تخرج. كما كتلاحظوا السورتي دو ليموبيليزاسيون او لانولاسيون دي تيتر سيدي، يعني انا صافي بعتهم. شنو باقي غيديروا عندي؟ ما يديروا عندي والو. يعني خصني نحيدهم من الجورنال ديالي ومن البيلون ديالي ومن داكشي. صافي شنو غادي ندير؟ غادي نديبيتي في ان ا ديزيموبيليزاسيون فينانسيير سيدي اون كريديتي تيتر دو بارتيسيباسيون. الا كتلاحظوا تيتر دو بارتيسيباسيون، شنو هما لي تيتر دو بارتيسيباسيون؟ هو لو كونط نيت ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون. صافي دونك الا خرجت انا بالكونط دونك غادي نخرج بلا فالور دونطري. شنو هي لا فالور دونطري؟ شريت ب 600، شريت 1000 اكسيون ب 600 لواحد. دونك 600 فوا 1000 هي 600,000. الا كتلاحظوا غادي نخرج بها وغادي نكتب انولاسيون دي تيتر سيدي او لا سورتي دي تيتر سيدي. من بعد غادي نرجع لانولاسيون دو لا بروفيزيون. الا كانت عندي بروفيزيون غادي ندير لانولاسيون، ما كانتش عندي ما غاديش نديرها. الا لاحظتوا كنت درت واحد لا بروفيزيون في 31/12/2014 بالقيمه ديال 100,000
دونك هذيك لا بروفيزيون غادي نانوليها. كيفاش غادي نانوليها؟ هي نفس ليكريتور ديال لا ديمينيسيون اللي كنا دوينا عليها. غادي ندير انولاسيون دو لا بروفيزيون سور لي تيتر سيدي، غادي نديبيتي كونت جوست ساعه 5 واحد بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي، ونكريديتي 7 3 9 2 ريبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون فينونسيير بالمونطون ديال 100,000. علاش 100,000 نعاودها؟ هي اخر بروفيزيون درتها، واخر بروفيزيون درتها في 31 12 2014. راني قلت لكم بالنسبه للكريتور ديال لوغمونطاسيون الى ديمينيسيون راه ما داخلاش، حيت انا راه نقصت من هذيك فقط اكزومبل. يعني انا فاش رجعت درت لكم لانولاسيون راه نقصت من 31 12 2014 ل 31 12 2015 اللي هي لونفونتير ديال 2015. غادي ندير لا بروفيزيون ديال 100,000، وغادي ندير في التحت انولاسيون دو لا بروفيزيون سور لي تيتر سيدي. يعني انا راني بعد صافي لي زاكسيون. دونك اول حاجه خصني ندير لا سيسيون، عقلوا عليها 3 زيتاب. خصني ندير لا سيسيون، ندير السورتي، وندير لانولاسيون دو لا بروفيزيون الا كانت عندي. دونك كانت عندي بروفيزيون خصني نانوليها. انا راني بعد صافي شنو واش غادي نسجل لي بروفيزيون ولي زاكسيون ما عنديش صافي. يعني درت بروفيزيون وبعد خصني نحيدها. وهذا الشيء اللي كاين في لي تي بي. كنشكركم على المتابعه ديالكم، وكنتمناو منكم تدعمونا بلايك واشتراك، وان شاء الله في انتظار الحلقه الاخرى اللي غتكون على لي تي في بي، ونحاولوا نديروا لا ديفيرونس اونتر لي تي بي لي تي في بي حتى اللي كيتلف بيناتهم. راني هاد الحصه يعني حاجه وحده اللي تذكروا ان لي زيموبيليزاسيون لا كلاس 2 خصها ديما السورتي عندكم، تعطيكم تي في بي وديروا ليه السورتي. هادشي باقي غادي نشوفوه ان شاء الله. كنشكركم بزاف، والى اللقاء الى حلقه اخرى ان شاء الله.